ما لعبه ما والو. اصلا المثليين خصهم اخويا حنا نعاونوهم ونحيدوا هاد المثليين هاد. حنا خصنا الرجال اصاحبي اللي يكونوا بهاد البلاد هادي. ملي كنشوفوا بنادم مرطب اصاحبي والدولة كتزيد تعاون في المثليين، وهاد الشذوذ هذا اللي ولينا كنشوفوا ولاو كيدخلوا لينا حتى للدار وفي الرسوم. شوفوا من الدراري رجلوهم اصاحبي، ماشي تركبوا فيهم اللعبة. تنعرفوا بوجلود تيكون في اكادير، تاع اكادير لا علاقة ليه بالمثليين، يعني مدينة زوينة سياحية غزاله لا علاقة لها كاع يدخل بهذاك الشيء. جينا على اساس ان كاين بوجلود هنا، هاد البنية صغيرة بغاتو، منين انا سمعنا كاين فين المثليين ما غاش نمشيو. بالنسبة للحضور المثليين في كرنفال بوجلود العام زعما ما عندوش حتى شي رمزية. حنا دولة اسلامية ما تنعترفوش بالمثليه الجنسية، الدراري الصغار وكذا يقدروا يدوزوا لهم واحد ال message اللي هو غلط. ما خاصش يكون بحال هكاك عندنا حنا في المغرب، حيتاش حنا دولة اسلامية، فهمتيني؟ حنا بينا بلادنا تكون نقية، ما يكونش فيها دوك بحال دوك الظواهر الشاذة. اما ظاهره ما والو الصراحة والله، هذا غيبقاو شي هادشي يدخلوا في ال vice هذا من الدراري الصغار. فمثلا انت هي ظاهره ديال بوجلود باش يجيبوا شي وحدين ثقافيين كذا جايبين المثليين، حشومه والله. ما ظاهره ما والو الصراحة، الظاهرة دي خاصها تنقص. فتنة واش كاين شي عضو حتى هو مثلي تما معاهم باغي يدير الفتنة والله ما عرفت والله. الحضور ديال المثليين لهذا المهرجان ديال بوجلود هو ظاهره جديدة على المغاربة. المغاربة موالفين الفولكلور، موالفين الاعازي الشعبية، موالفين الحاجة اللي كيكونوا فيها العائلات. انا تنقول لهم الله يهديهم، وراه عندهم الدراري وراه عندهم البنات، وراه واحد النهار يقدر يكون واحد في ولادهم مثلي ولا بنتهم، لان هذا مرض كينخل المجتمع كامل، وراه عندنا وليداتنا وخايفين عليهم، حتى هما خصهم يخافوا على وليداتهم. مهرجان زوين، وكنلاحظوا ان الظاهرة ديال المثليين كثرات، وكنطالبوا من الاباء يردوا البال للوليدات ديالهم. انا اخر مرة وقع لي معاهم مشكل في هذا الكرنفال نيت، ما بغيتش نهضر معاه، هو يدفعني، من يدفعني الناس ديال السلطة عطاو حقوق عليا انا. الماسونيه كتدعمو عالميا، الشذوذ الجنسي ما خدام والو، منه من جات 80% جات من السيدة منه. اصلا ما خصوش يكون بوجلود، راه باين كما تنقولوا حنا الطقوس ديال بوجلود، كما تيقولوا الناس الاولين، تقديم تتبقى ديما التقديم، كما تيقولوا الجديد مالو جدو البالي لا تفرط فيه. بغيناش ما بغيناش هاد الناس يدخلوا معنا هادشي ديال عطونا اتساع. بوجلود راه تيبقى بوجلود. ما بغيناش نشوفوا كاع الدراري الرطب، حنا بغينا نشوفوا اخويا الدراري الرجال. راه بنادم يترجل، راه دولة اسلامية هذه، ولا بقى كما قال له ما بقى من الاسلام الا اسمه. ولينا في هذا الوقت هذا اللي ولا اللي قال الرسول عليه الصلاة والسلام. والله الا بزاف، لا غير البارح خرجت في ثلاثة انايا، ثلاثة ديال الدراري مازال شبان 17 عام، بنادم مثلي اخويا كيغيدك الحال الصراحة، والله الا كيغيدك الحال، ولكن ما بجهدنا ما غادي نديرو.